في بالك ان كل كلمة تذمر، كل كلمة اف، كل تذمر وتشكي ديما من الأحوال والتشكي للعباد، راهو كل كلمة تخرج من فمك راهي قاعدة تبروغرامي في مخك، تعاود تبروغرامي في مخك وتخليه يخمم كان في السواد، كان في النيجاتيفيتي. وهيك نرجعوا للحكاية لاميدال والكورتكس بريفونتال. قال الفيلسوف الإغريقي إبيكتيت اللي هو عنده، هو نقولوا احنا لو بير كيما مارك اوريل، لو بير دو الفلسفة الرواقية، يقول لك ما يقلق الناس ليست الأشياء ما رؤيتهم للأشياء، كيف يرون هذه الأشياء. يقول كما يقول أرسطوط، يقول nous sommes ce que nous répétons chaque jour. L'excellence n'est pas un acte mais une habitude. يعني انت كي تعود مخك على الحاجات البوزيتيف وليو تقول ما نعرفش بار اكزومبل علاش هذا صار، شبينا هيك، شبينا كذا، قول شنو تعلمت من الحاجه هذه، ولا شنو واش نتعلم من الحاجه هذه. هيك تتدرب الكورتكس بريفونتال باش يخمم البوزيتيفيتي. الوغ كان تعمل العكس، لي نيرون اللي حكينا عليهم المره اللي فاتت، لي ميغوار، نيرون ميغوار، ياكتيفيو شنو يعملوا؟ ياكتيفيو الكورتيزول، فهمتني؟ ياكتيفيو الكورتيزول اللي هو الهرمون دو ستريس، وهكا يحلوا اوتوروت. باش نعطيو اكزومبل صغير. انسان قاعد بحذاك يتكيف وانت قاعد بحذاه، سي كونتاجيو، انت تسمى فيمور باسيف. الحكايه سي لا ميم شوز، انت كي برشا تبدا تسمع في ناس تشكي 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 تجي تشكي لك، تجي تشكي لك، تجي تشكي لك، سي كونتاجيو اوسي، سي كونتاجيو. لزوز باش نفسر لك كيفاش. دونك سيصير افراز للهرمون دو كورتيزول. وقت يصير افراز للهرمون دو كورتيزول il va attaquer l'hippocampe. الهيبوكامب هو الزون نتاع الزون في السيرفو اللي هي مسؤولة على الذاكرة، مسؤولة على الذاكرة ومسؤولة على معناها تنجم تحل بها المشاكل. دونك اشاك فوا تغال، à chaque fois تتذمر ولا تسمع tu absorbes، تسمع المشاكل تاع العباد، à chaque fois قاعد تضاعف طريقة أو بأخرى، تضاعف من نسبة الذكاء نتاعك على